السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم غادي نشوفو لا برودكسيون اكريت لو بلان سامبل. علاش اختاريت لكم لو بلان سامبل وما اختاريتش بلان دياليتيك ولا تيماتيك ولا كومباراتيف ولا كونسيسيف؟ لان بلان سامبل هو من اسهل ما يكون وكتربحوا به الوقت، واصلا نهار جهوي المصحح ما يصحح لك لا برودكسيون اكري ديالك، ما تجيش تبقى يقلب واش درتي بلان سامبل ولا بلان دياليتيك ولا تيماتيك ولا كومباراتيف ولا كونسيسيف. عندنا اول حاجه باش كنبداو البرودكسيون ديالنا اللي هي بلانترودكسيون. انترودكسيون مقدمه. في الانترودكسيون ديك لو تيم اللي عطاوه لينا في السوجي كنديروا له سيتوياسيون عن طريق لو طون لو ليو ولا لي زوفر، واحد من هادو. ومن بعد كنبريزونطيو لو تيم جينيرالمون بصفة عامة، ومن بعد كنطرحو السؤال اللي غادي نجاوبو عليه في الديفلوبمون، ولا يمكننا نديرو دي فوس كيسيون. هما لي كيسيون اوراتوار ولا ريتوريك. باش تبوزي اون كيسيون هي لا بروبليماتيك، ومن بعد تنزيدو جمله وحده عاد كندوزو للديفلوبمون. ce qu'on va traiter dans le développement ou ce qui va être traité par la suite. عاد كندوزو للديفلوبمون. في الديفلوبمون في بلان سامبل دائما كنبدا بلوبينيون ديالي هو الاول. بيرسونيلمون كنديرو لوبينيون بيرسونيل جوج سطوره، وكنبداو بلي كونيكتور لوجيك اللي ضروري. دابور كنديرو لارغومون الاول كنكتبوه، كنزيدو هاد اون افي هادي وكتشرحو لارغومون هذا اللي عندنا فهادشي في المره الاولى. اونسويت ها الكونيكتور لوجيك الثاني اللي ضروري منه، ها لارغومون الثاني. اوترومون دي كنديرو ليكسبليكاسيون وتنزيدو ليكزامبل. اونفان كنديرو لارغومون الثالث autrement dit ولا نديرو ce qui signifie ونديرو l'exemple، نديرو l'explication وعاد نزيدو l'exemple. دونك قلنا نديرو اما autrement dit ولا حسن نديرو ce qui signifie هنا في الاخر باش مابقاوش نعاودو ما نديروش لا ريبيتيسيون. نديرو لارغومون الثالث، درنا هنا لارغومون الثالث، هنا نديرو ليكسبليكاسيون ونزيدو ليكزامبل. وهنا كنكونو درنا لانترودكسيون والديفلوبمون، احترمنا كلشي في البلان سامبل. ها بيرسونيلمون درنا لوبينيون بيرسونيل، احترمنا لي كونيكتور لوجيك. ها دابور ها لارغومون الاول، ها ليكسبليكاسيون الاول، ها ليكسبليكاسيون ديالو. غتقولوا علاش ما درناش ليكزامبل الاول؟ حيت نهار الجهوي خاص يكون عندك 4 الحوايج. سوا ديرو 3 arguments, un exemple, 2 arguments, 2 exemples. حسب المهم هذا هو الحساب. المهم خاص يكون عندك 4 الحوايج ولا 5 الحوايج. نعم، على الكونيكتور لوجيك الاول، على الكونيكتور لوجيك الثاني، على الكونيكتور لوجيك الثالث. شنو كيبقى لينا؟ غنمسح هذا الشيء. كتبقى لينا لا كونكلوزيون. اش كنديرو؟ خصنا نعقلو على هادي اون غيز دو كونكلوزيون. كنديرو سوا كونساي دي كونساي حسب التام اللي عطانا. وهادشي اللي كاين في البلان سامبل. المهم ضروري ملي كونيكتور لوجيك، ما كانوش لي كونيكتور لوجيك ما كتسماش ارغومونطاسيون. des arguments plus explication dialogue plus exemple. هادشي اللي كاين في الكونكلوزيون. ضروري نطرحو بسؤال مفتوح. كنتي غادي تكتب شي سؤال مخربق ولا لا معنى له ما تكتبوش.